السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ صحة بخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم هاد لا فيديو في اتم واحسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد ووصفة جديدة غنشارك معكم باذن الله. وصفة ديال هاد الجو هذا، يعني كنعرفوا هاد الجو تبدل ولا البرد، وبزاف ديال الناس اللي مرض اللي تيعانيوا من الكحه، تيقول لك عندهم الكحه جافه، نيوفهم ديزين، مخنوقين، الصدر ديالهم كيتخرشش فاش تيكحبوا، الصدر ديالهم كيتخرشش، الالم في الصدر. ان شاء الله هاد الوصفه اللي غادا نعطيكم راها زوينه بزاف بزاف، فعاله، مجربه، مضمونه في 100%. هي اللي كنديرها لوليداتي وكنديرها حتى لراسي وكنديرها حتى للزوج ديالي. هذه معروفه ومتداوله بزاف بزاف. بغيت نشاركها مع الناس اللي ما عارفينهاش وما عارفينش القيمه ديالها. هي وصفه اللي رخيصه، ووصفه اللي رخيصه وكتعطي يعني واحد النتيجه اللي طوب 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 صراحه ديال الله. هاد الوصفه كانوا كيديروها الجدود ديالنا، يعني وصفه اللي قديمه، كانوا كيديروها الجدود ديالنا والامهات ديالنا وتربينا عليها وتعودنا عليها، وهي اللي كنتعالجوا بها اللهم لك الحمد. ما عمرنا شرينا السيروات ديال الكحبه ولا ديال الرواح ولا نهائيا. كنديرها غير هي، والحمد لله كنلقى عليها الراحه وكتعطي واحد الفعاليه يعني اللي في مده قصيره. فاخواتاتي كيف قلت لكم هاد الوصفه ديال الكحه وديال البرد وديال نزلات البرد. فقبل ما غندخل في هاد الوصفه كنتمنى خواتاتي ديروا لي لايك للفيديو وبارطاج الفيديو، لانه كيستاهل وكيستحق انكم تبارطاجيوه. واللي اول مره كتدخل القناه، نتمنى اختي تفعلي الجرس الاحمر باش توصلي بالجديد ديال الفيديوهات ويوصلك الجديد الفيديوهات ديالي. وندخلوا على بركه الله في الوصفه. اذا على بركه الله، هاد الوصفه غادي نحتاجو فيها اللفت الابيض. غتحتاجي غير الفيته وحده فقط. اللفت الابيض راه عندنا هنايا في المغرب ومتواجد بكثره. غتاخدي لفته بيضه، غتاخدي ليها هذاك اللب ديالها اللي تيكون لداخل، هذاك اللب ديالها هو اللي حنا عندنا به الغرض. غتاخدي هذاك اللب، غادي تحكيه في الحكاكه، غادي تحكيه في الحكاكه الرقيقه، غتحكيه تبشريه مزيان مزيان، وغتضيفي معاه واحد المعلقه صغيره حتى نص معلقه صغيره، يعني ما تكتروش من السنيده باش تكون اللي هي وصفه طبيعيه وما فيهاش اضرار. يعني وصفه يعني غتحتاجوا المعلقه صغيره حتى لنص معلقه ديال سنيده، وغادي نتمعكوها مع هذاك اللب ديال اللفت اللي حنايا بشرناه. غتخلطوهم مع بعضياتهم مزيان مزيان مزيان، وغتهزوا هذاك الخليط ديال اللفت مع ديال سنيده، وغترجعوا تخويوه في هذاك القالب ديال اللفت. هذاك اللفت اللي نتوما حيدتوا منه اللب ديالو، هذاك غترجعوا تخويوه تسدوا ديك اللفته بداك داك الرويس ديال اللفت الفوقاني اللي قطعناه، يعني داك كيف كنقولوا القفاله ديال اللفته هذيك. غنرجعوها فيه تما وغتخليوه ليله كامله. ما غاديش تستعملوا اللفت في هذيك اللحظه او في هذيك الساعه، وانما حتى الغد ليه عاد ديك الساعه غادي نتخدموا بهذا اللفت. فالغد ليه في الصباح غتلقاي ان هذاك اللفت طلق الماء ديالو مع ديك السنيده، ولا بحال شكل ديال السيرو تماما، سيرو اللي طبيعي خالي من المواد الحافظه، يعني سيرو طبيعي. يا اما غادي ديريه في واحد القريعه، من الاحسن ديريه في واحد القريعه ديال الدجاج اللي كتكون محكمه الاغلاق كتسد مزيان. الا عندك دوك السيروات ديال القراعي ديال السيرو، هذيك هما اللي ديريهم صافي وسدي القريعه. حطيها لك في الثلاجه، وفين ما تبغي غتستعمليه 3 ديال المرات. غتشربي معلقه في الصباح ومعلقه في الغداء ومعلقه في العشاء، يعني 3 ديال المرات في النهار. غداومي عليها راه غير يومين
ما غنقولش لكم سيمانه وما غنقولش لكم 15 يوم وما غنقولش لكم 2 سيمانات، غير سيمانه كتعطي واحد النتيجه وواحد الفعاليه اللي خطيره. ما كيبقاش عندكم المشكل ديال الكحه، ما كيبقاش عندكم المشكل ديال الضيق ديال التنفس ولا ديال الصدر كيبقى يتخرشش، ولا يعني جميع المشاكل ديال البرد كيعالجهم هذا السيرو ديال اللفت. راه معروف جدا جدا، خطيره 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 البنات. راه اللي جربتها غادي ترحمني عليها. ديروها حتى الوليدات. بالنسبه اللي غتقول لي ولدي عنده 3 سنين 4 سنين، هذا ديروهم حتى الوليدات الصغار، ما كاين حتى شي مشكل. بالعكس اللفت راه فيه فيتامينات وفيه فوائد اللي غنيه عن التعريف، غيفيدوا الوليدات الصغار وكتقوي المناعه ديالهم. غير ديروها ما تخافوا من حتى شي حاجه. انا كنديرها حتى لبنتي عندها عام، كنديروا ليها الحمد لله، كنديروا ليها وكتصبح بخير وعلى خير، ما عندها حتى شي مشكل. الله يحفظ لكم وليداتكم والله ينجيهم من كل شر يا ربي الحبيب. وما تنسونيش اخواتاتي من الدعاء ديالكم اللي جربت هذه الوصفه وعطاتها نتيجه، وانا متاكده غتعطي نتيجه. ما تنسونيش اخواتاتي اللي جربتها، ما تنسانيش من الدعاء، وما تنسونيش من لايكات وتبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي عندهم هذا المشكل هذا ديال الرواح ديال الكحه ديال السعال. ما تنسوش تبارطاجيو معهم هذا لا فيديو. وشكرا لكم بزاف بزاف، شكرا لكم على التعاليق ديالكم، شكرا لكم على اللايكات. كنشوف التعاليق ديالكم كنفرح بزاف. شكرا للبنات اللي كيجربوا الوصفات ديالي وتيجيو تيشكروني، شكرا لكم بزاف بزاف. بكم انا مستمره في هذه القناه. فاخواتاتي بلا ما نطول عليكم، شكرا لكم. نعاود نشكركم مره اخرى لان الشكر في حقكم قليل. شكرا لكم بزاف بزاف. دمتم في رعاية الله وحفظه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. مع السلامة.